بنيتي الله يحن عليك، وسيري يا بنيتي الله يعطيك خبزه بلا محين، وسيري يا بنيتي الله يخرجك من الضيق لاوسع الطريق، وسيري يا بنيتي الله يعطيك خبزه بلا محين، وسيري يا بنيتي بغيتك لا عمرك تمرتي ولا عمرك تمحني بجاه الله. الله اكبر، ما شاء الله ما شاء الله، اقسم بالله الا ما شاء الله تبارك الله الرحمن. امبرني اغلبية الاسحار سبحان الله كتجي حتى لعندنا حنا وتقول التسليم. علاش؟ لانك انت اول حاجة بنت رجال الله، ثاني حاجة كتعرفي بحق ولاد رجال الله، وثالث حاجة لانك وفيه وكتخافي الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء. سبحان الله العظيم. الجلب والمحبة الطاعة، الطاعة العمياء انت والشمع. عجب اغلبية اختي المرضية ديال الجلب والطاعة كتخدم لك اختي المرضية. وباش نوريك مرضية الوالدين للتقريب اكثر حتى تشويه الجمال، شتي هذه راه الصفة ديال البشر ملي كتكون كيبغيو يخيبوا لك الصفة ديالك في العمل او شي حاجة او في l'entourage ديالك او شي حاجة. شوف شوف المخيط كيفاش داير، عندك شوية من الرش المرشوش على العتبة او على الخيمة ديالك، وعندك سحر تشويه الجمال يا لاله المرضية. تحياتي ليك مع الخوك وحبيبك حمزة الشريف من مدينة فاس. مرضي الوالدين اللي مرتك، وسير مرضي الوالدين الله يخرجك من الضيق الاوسع الطريق بجهد الله وقدرة الله وكلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. وسير مرضي الوالدين الله ينصرك، وسير مرضي الوالدين الله يغلبك على من عاداك، وسير مرضي الوالدين على الزمان يغلب عليك، وسير مرضي الوالدين على الزمان يتشفى فيك، وسير هاد مرضي الوالدين بغيت لك النصرة، وسير هاد مرضي الوالدين بغيت لك خبزه بلا محين، وسير مرضي الوالدين انا كنقول لك الله يخرجك من الضيق الاوسع الطريق، الله يعطيك الهنا، الله يعطيك السلامات، والله يعطيك راحة البال اللي كيقلب عليها اي واحد، اي واحد اللي كيقلب على شي راحة البال مرضي الوالدين الله يعطيها ليه. وانا يا وليدي هاك، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. انا يا خويا المرضي تتمت الفيديو، تتمت الفيديو ديال اللهم اجعل كيدهم في نحورهم مولاي. ها انت سيدي، هاك انا يا مولاي بصحتك، هاك. لا يا سيدي ختامها مسك. كاين شي ختام احسن من هذا، كاين شي معقول احسن من هذا، كاين شي خدمة احسن من هذا، بنادم يقولها. الله يا خويا الا راك مرضي، الله يا سيدي الا راك مرضي، ماشي حاجة لا زدناها من عندنا باروك. هادي هي باش كنسكتو الخيل. ياك وليدي، ياك ياك وليدي، ياك هاني كنت بجربها. هاك سيدي، مفكوك الحمد لله، مفكوك الحمد لله. هاك انت موامس، هاك هذا التأكيد على الفيديو الأول اللي طلبنا لك في هذا اليوم الأول. النصر، عرفتي النصر عندي في الخدمة هو أنك تطيح مع شي ولد الناس ولا شي بنت الناس اللي كيخدم بصدق وما يديش لك ديالك، هذيك هي أهم حاجة عندي أنا. غاب عليك خويا العزيز، الله يفرحك. خويا المرضي الله يعطيك خبزة بلا محين. الله أكبر، الله يسد بيبان، الله يحل بيبان الخير. مهمتي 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 مهمتي. تمشي للصين يا وليدي، تمشي لإيران اللي نايض فيها الحرب وما تلقاش بحال هكا. الله يا وليدي فين ما مشيتي ما تلقاه، كنت تشوف السقف مشى. شنو باش كتوصل لهاد القضية ديال السقف؟ كنقول لك السقف مشى، السقف مشى صافي، ما كاينش التمنية. عارفين ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش، كاين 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 كاين. ديالك وليدي الله يجعل الكيد ديالو في النحور ديالهم ان شاء الله باذن الله. بيبان السر محلولة وبيبان العز محلولة. هاد مرضي الوالدين الله يعطيك خبزه بلا محاين، الله ينصرك على من عاداك، والله يغلبك على القوم الظالمين بجهد الله. الله اكبر. للاسف التليفون ديالي تشقق، غادي ندير لك تتمة الفيديو هنا ان شاء الله باذن الله. ها انت اخويا الغالي، ها انت عرفتي باش كتوصل لهاد ال niveau هذا، باش السطل يتشتت ليك يا اخويا الغالي وتخرج لك هاد النتيجه ديال لا اله الا الله محمد رسول الله. اول مرة غادي نشوف طريقه العلاج ديالك، غادا سالمه غادا، الحمد لله ومنصور. لا اله الا الله. هذه زيادة اخرى عاوتاني علشان الفيديو تقطع ليا والعذاب اخويا المرضي والتماره، ومهما كان اخويا المرضي راه ما نساوش، ما نساكش اخويا المرضي راه ما نساكش. الله اكبر. الله اكبر. الحمد لله والشكر لله، وهذا فضل من عند الله. الله الله. انا يا خويا، ها الحمد لله الحمد لله. هاك انا يا حبيبنا ويا خونا، اقول لك حبيبنا ويا خونا، سلامات سلامات ان شاء الله. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم ان شاء الله باذن الله. الحمد لله راك موفق والدون ديالك ممتاز من الدرجة الاولى، الحمد لله. صمت جميع مشاكل الدنيا والاخرة يا خويا مجموعة عندك هنايا، يا رب السلامة. كتابات وربط وحتى توقفات، ولكن ان شاء الله باذن الله عندك نصره. يعني كاين الانسان اللي يخدم الحاجة وما يلقاش لها الحل، ان شاء الله باذن الله كاين الحل وكاين التوفيق ان شاء الله باذن الله، وكاين الخيرات الكثيرة ان شاء الله باذن الله، وربي لا يحاشمنا. والله يوفقك مولاي، والله يعطيك خبزه بلا محين، الله يعطيك النصرة، الله يعطيكم النصرة، الله يعطيكم النصرة، الله يعطيكم النصرة، والله يوفقك ان شاء الله في الحياة ديالك، وربي يوفقك، ربي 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 يوفقك ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله خير. الله يخرجها من الضيق لاوسع الطريق. انا بغيت خدمتها هي تكون زينة، وانا بغيتها تكون تامره وخامره. سيري يا بنيتي، انا بغيت لك السعد. سيري يا بنيتي الله يوفقك. سيري يا بنيتي الله يعطيك خبزه بلا محاين يا بنيتي. سيري يا بنيتي، انا بغيت العمر الضيق عليك يا بنيتي. الله اكبر. ميمتي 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 ميمتي. الله السيد تبارك الله. نعم اللهم اجعل كده وكده. شوف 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 الجديد ديال الخادم السحري. واش باقي حوايجاتك عند دوك الناس او شي حاجة؟ هذه حاجة من حوايجك كتخبي فيها. واش باقي حوايجاتك عند دوك الناس؟ حوايجات رقاق او شي حاجة؟ الا كانت بينك وبينهم شي حوايجات ديالك ولا شي حاجة راه فيهم التجديدات والحمد لله. ها هو بدا يبان السر التابعة والحقد والغير في العمل ديالك ديالك. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم باذن الله السميع العليم. الله يوفقك بنيتي، الله يغلبك على الزمان ولا على الزمان يغلب عليك. الله يعطيك حكمه بلا محين وخبزه بلا محين، ورزقت بين يديك بجهد الله. والبنادم اللي بغى يطلب يطلب السلامة. حنا الصحة كنعانيو بها، كنخدمو هادشي ديال السخون، خرج السخون يخرج يضربك بالخوز السخون، يضربك بالبرد هو كيولي يضربنا السخون والبرد في الكلاوي وفي سميتو راه كاين حتى كحلة، حتى كتولي تعاني. وكنقولوا الحمد لله هادشي كله لارضاء الناس.